اصدقائي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه لهاد لا فيديو غادي نخصوها لا كوريكسيون ديال لا فيش دو تي نيميرو 1 ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير 1. الوغ بالنسبه ليكزارسيس الاول عطاونا اننا نتعرفوا ولا نعرفوا بواحد لي كونسيبت كلي دو باز اللي تعرفنا عليهم من خلال الشابيتر الاول. الوغ اللي ما شاف الشابيتر الاول فراه سميتو لي جينيراليتي سور لا موني، يعني كنتعرفوا الاساسيات ديال النقود، منين جانا، شنو هو الاصل ديالها، وكيفاش تكانت وكيفاش تطورات الى اخره. دونك الا ما شفتوش لا فيديو راني غنحط لكم في صندوق الوصف سلسله ديال الفيديوهات كونسيرنون هاد لو موديول، وداكشي اللي فاتكم تقدروا انكم تفرجوا انكم تفهموا لي كونسيبت كلي دو باز. دونك حنا هادشي غنديرو دو مانيير بريف باش هكاك ندوزو ليكزارسيس الثاني اللي اون فا تريتي لوفر دو لا موني اللي هو لو شابيتر 2، يعني لوبجي دو شابيتر نيميرو 2. دونك كونسيرنون ليكزارسيس نيميرو 1 عطاونا اول حاجه لا ديفينيسيون économique et fonctionnelle de la monnaie، يعني نعرفوا de point de vue économique la monnaie، نعرفوا la monnaie d'un point de vue économique. وهنا on va citer داك le théoricien اللي سميتو François Perroux. بالنسبه la définition fonctionnelle de la monnaie on va citer les deux fonctions حيتاش عندنا de point de vue des classiques et actuellement comment la monnaie est définie. بالنسبه la fonction classique اعتبرنا بلي la monnaie est un intermédiaire des échanges. Voilà. بالنسبة la fonction classique قلنا هنايا la définition fonctionnelle عندي classique et actuelle. Classique et actuelle. Donc بالنسبة la fonction classique كنعرفوا la monnaie comme un intermédiaire des échanges، يعني كتلعب ليا الدور ديال الوسيط. ثاني حاجة c'est un étalon et mesure de la valeur. ثالث حاجة اللي il réserve de valeur. بالنسبة la définition actuelle de la monnaie est une simple créance. ثاني حاجة la monnaie c'est un instrument de politique économique. وثالث حاجة la monnaie c'est une cohésion sociale. هذا هو السؤال الأول concernant l'exercice numéro 1. بالنسبة لl'exercice الأول عادك تعرف la monnaie d'un point de vue qui est économique et d'un point de vue qui est fonctionnel. يعني شنو هما les fonctionnalités de la monnaie. واش ça dépend واش c'est une fonction classique ou bien c'est une fonction actuelle. Donc خصك تذكرهم له بجوج. وعلاش c'est un intermédiaire des échanges، علاش c'est un étalon de mesure de la valeur، علاش il réserve la valeur، علاش la monnaie est une simple créance، علاش aussi la monnaie c'est un instrument de politique économique اللي كنا ذكرنا l'autre fois بأن la monnaie peut être utilisée comme par exemple d'un point de vue مثلا في la politique نقدروا نستعملوا soit la politique économique restrictive ou la politique économique expansionniste. Donc عندنا deux politiques monétaires, soit politique économique restrictive ou bien expansionniste. Ça dépend فاش كيكون عندنا واش طو d'intérêt طالع ولا هابط ainsi que le phénomène d'inflation chômage. Donc هادشي كله كنا شرحناه في لي فيديو précédents. Donc ثاني سؤال في هاد ليكزارسيس الاول عاطيك تعرف شنو هي ليفوليسيون هيستوريك دي سين مونيتير، يعني كيفاش تدارت طورات ليا هاد لا موني على ممر الزمن. وبالنسبه ليفوليسيون دو لا موني كنا قلنا مرات ليا بلو تروك. اول حاجه بدينا بلو تروك اللي هو ليشونج، سي اون ايشونج كي ديريكت. ثاني حاجه دزنا لا موني مارشانديز اللي كنا كنتعاملوا بداك لو سيل اي لو كوكياج. لا موني مارشانديز كون باغ اكزومبل لو سيل لو كوكياج. دابا هادشي حنا غير كنذكروا بدوك لي نوسيون كلي دو باز اللي تعرفنا عليهم من خلال داك لو شابيتر، ولكن باش تدعموا هادشي ديالكم ما تكتبوش لا موني مارشانديز سي لو سيل اي لو كوكياج، مي بون راه غتعرفوا شنو هي لا موني مارشانديز انسي دو سويت، شنو هو لو سيستيم دو تروك، وعلاش كنعتمدوا على لو سيستيم دو تروك. يعني هادو دي كيسيون ديال لا تيوري.
يعني des questions théoriques. هاد les questions théoriques راه كيقدر يحط لكم عليهم 10 points 2 points كل question. دونك ما تغطيوش هاد القضيه هادي. راه يقدر يحط لكم مثلا ان exercice عليه 10 points و l'autre exercice يحط لكم عليه ديال pratique 10 points. Donc ne ratez pas هاد les notions clés de base concernant premier chapitre اللي هو les généralités sur la monnaie. et déjà ماشي شي موديول اللي هو صعيب, juste خصكم تفهموا les concepts وشنو كنعنيو بكل حاجه. دونك بالنسبه لا موني مارشانديز قلنا كوم باغ اكزومبل لو سيل لو كوكياج, كنا كنعتمدوا على بلاص مثلا الفلوس, كنا كنعتمدوا على لو سيل لو كوكياج اللي عندهم واحد الوحده, يعني عندهم واحد لا فالور اللي كتمكنني انني ندير دي زيشونج. مثلا انا بغيت كيما نقولوا مثلا مشينا عند مول البطاطا, بغيت مثلا ندير معاك ليشونج, انا غنعطيك لو سيل, يعني غنخلصك بلو سيل. لو سيل هو اللي كان كنا كنقدروا نديروا به دوك لي ترانزاكسيون ديالنا, يعني ليشونج, تبادل. ثاني حاجه اللي هي لا موني ميتاليك, ou bien ثالث حاجه وصلنا لا موني ميتاليك. وبالنسبه لا موني ميتاليك il a passé par trois phénomènes: monnaie multimétallisme, monnaie bimétallisme et monnaie monométallisme. Alors بالنسبه لا موني كي مولتيميتاليزم, كنا كنستعملوا 4 ديال لي ميتو بريسيو. كنا كنستعملوا 4 ديال لي ميتو بريسيو, يعني 4 ديال المعادن باش كنقدر ندير مثلا لا ترانزاكسيون. دابا كيفاش تمت لي ليفولوسيون بالنسبه لو تروك, لو سيستيم دو تروك, كنا كنديروا واحد ليشونج ديال واحد لا مارشانديز كونتر اون مارشانديز. يعني مثلا انا عطيتك ستيلو وانت غتعطيني مثلا كالكولاتريس, انا عطيتك مثلا مخده, انت غادي تعطيني مثلا غادي تعطيني ثلاجه الى اخره. هذا هو لو سيستيم دو تروك. بالنسبه لا موني مارشانديز, ولينا كنعتمدوا على واحد الوحده باش كنقدروا نديروا بها لي زيشونج كوميرسيال, كوم باغ اكزومبل لو سيل لو كوكياج. بالنسبه لا موني ميتاليك, اي لا باسي باغ 3 فورم. عندي لا موني مولتي ميتاليزم, ولينا كنعتمدوا على المعادن, يعني جايين من الميتال, ميتاليك جايه من الميتال يعني المعدن. ولينا كنعتمدوا على 4 ديال لي ميتو بريسيو اللي هما لور, لارجون, لو كويفر اي لو برونز, النحاس, الفضه والذهب وبزاف ديال المعادن اخرى. دونك بالنسبه لا موني بيميتاليزم, هنايا هذا لو سيستيم هذا il tolère l'utilisation des deux métaux précieux. هنا كنا كنعتمدوا على 4 ديال لي ميتو بريسيو, or argent, cuivre et bronze. هنا ولينا كنعتمدوا في لي ترانزاكسيون ديالنا غير على لور اي لارجون. ومن بعد لور va être thésauriser, يعني غادي يخبيوه الناس تحت الزليجه. بي باغ لا سويت من غيشوفوا عندهم نفس الوحده, حيت هاد المعدن, هاد المعادن كلهم, هاد المعادن مثلا ب4, كويفر, برونز, فوالا نكتبهم لكم, كويفر, برونز, اور اي ارجون. هادو كانت عندهم نفس العمله, نفس الوحده, زعما كانت عندهم نفس الوحده. مثلا ان كويفر est égal à un bronze est égal à un or est égal à un argent. بالنسبه لو دوزيام سيستيم ما غنبقاوش خدامين بالكويفر وما غنبقاوش خدامين بالبرونز, غنوليو خدامين غير بهاد لي دو ميتو بريسيو اللي هما لور اي لارجون, هما اللي غنبقاو نديرو بهم لي ديفيرون ترانزاكسيون. من بعد الناس مين غيشوفوا بان داك لور يعني عنده نفس القيمه بحال الفضه, غادي الناس يخبعوه عندهم تحت الزليجه وغيبقاو يستعملوا ليا غير لارجون اللي هو الفضه. دونك اوتوماتيكمون الدوله من غتشوف ليا الناس بدات كتخبع الفلوس, بدات كتخبع لور, وبدات كتخلي غير لارجون اللي كتسيركولي, يعني غير الفضه اللي كتسيركولي, شنو غادي دير ليا؟ غادي تجيب ليا داك لو تروازيام سيستيم اللي هو لا موني مونوميتاليك, اللي ولينا كنعتمدوا على في لا ترانزاكسيون على ان سول سيستيم اللي هو لور. ولينا كنعتمدوا ان سول سيستيم سي لور بور ريغلي لي ديفيرون ترانزاكسيون. هادشي كامل باش الناس اللي كانوا مخبيين داك لور يخرجوه وما يبقاش تيزوريزي, ونوليو نعتمدوا على لور بور ريغلي لي ديفيرون ترانزاكسيون. من بعد مين غادي نساليهم لا موني ميتاليك, كنا كنعتمدوا على المعادن. دابا غادي نوليو نعتمدوا على لا موني بابيي, غنوليو نعتمدوا على لا موني بابيي. وبالنسبه لا موني بابيي on va passer par différentes ou bien 3 caractéristiques اللي هما le certificat représentatif, les billets de banque convertibles,
يعني مثلا انت كتحط الفلوس ديالك في البنكه، مثلا كتحط لوغ الذهب ديالك، حيت دابا قلنا اخر سيستم هو الموني مونوميتاليك. كنا كنعتمدوا سي ان سيستم كي تولير لوتيليزاسيون دان سول ميتال اللي هو لوغ بور رégler لي ديفيرون ترانزاكسيون كو سوا ترانزاكسيون فينانسيير ولا ترانزاكسيون كوميرسيال انسي دو سويت، يعني للتبادل التجاري او لا المالي الى اخره. دونك هاد لوغ هذا حنا مثلا غادي نبقاو نعطيو عليه مثلا دي سيرتيفيكا ريبريزونطاتيف. علاش الناس في القدم يعني في قديم الزمان كانوا الناس فاش مثلا كيمشيو للرحاله كيبقاو يهزوا معاهم الذهب الى اخره وكانوا كيتشفروا. هادشي علاش جابوا لنا واحد لو سيستم اللي هو كينصلي على سيرتيفيكا ريبريزونطاتيف. مثلا انت كتمشي عند البنكه كتعطيها الذهب ديالك اون كونتر بارتي كتعطيك واحد الورقه فيها سميتك وكنيتك ولا فالور اللي حطيتيها ولا الصوم الى اخره. دونك هذاك لو سيرتيفيكا راه فيه لو نون لو برينون ديالك، ما يقدرش داك الشفار يشفر لك داك لو سيرتيفيكا حيت ما غيفيدو بوالو. هذيك ورقه ماشي عباره عن ذهب اللي غيقدر يوتيليزيه وغادي يستعملوه زعما بون مانيير اللي هي عاديه ويقدر به يدير لي ديفيرون ترانزاكسيون فينانسيير او بيان كوميرسيال. غادي ندوزو لي بيي دو بانك كونفرتيبل. يعني مثلا انت واخا حطيتي الذهب ديالك حيت تقتي ديك البنكه وهي عطاتك داك لو سيرتيفيكا ريبريزونطاتيف، ولكن كتقول لك بانك مثلا ممكن داك الذهب ديالك اللي انت حطيتيه عندي مثلا الا بغيتي ترجعو غادي تعطيني غير داك السيرتيفيكا ريبريزونطاتيف اللي عطيته لك انا، داك لو سيرتيفيكا اللي عطيته لك اللي فيه لو نون لو برينون ديالك، وغادي نقدر نعاود نرد لك الفلوس ديالك. بحال مثلا البلان فاش نتوما كتكريو واحد الكارت بونكير كتحطوا فيها فلوسكم بي بار لا سويت كتقدروا تيريو اي مبلغ اللي حطيتوه فيها من داك لاصوم اللي حطيتوها نيت. هادشي اللي كان قبل لي بيي دو بانك كونفرتيبل. من بعد غندوزو للثالث ايتاب اللي هي لا ديرنيير ايتاب اللي هما لي بيي دو بانك انكونفرتيبل. يعني هادوك لي بيي اللي كنا حنا كنقدروا نديروا لهم لا كونفرسيون نحولوهم من ان بيي دو بانك اللي هو ريبريزونطاتيف سي ان سيرتيفيكا ريبريزونطاتيف لا كونتيتي دور اللي حنا حطيناها ولا درنا لها لونكيس في ديك البنكه. لي بيي دو بانك انكونفرتيبل ما غيبقاوش عندنا القدره على اننا نديروا لهم لا كونفرسيون لوغ. علاش؟ تو سامبلومون حيتاش لوغ عاد غنوليو نعرفوا لا فالور ديالو بان لا فالور ديالو راها كبيره ماشي بحال لي سيرتيفيكا ريبريزونطاتيف. دونك خلاصه القول بما انه عطاو لكم لا كيسيون ديال ليفولوسيون هيستوريك دي سيني مونيتير يعني غادي تذكر له la monnaie il a été évolué selon مثلا 3 étapes. La première étape l'échange direct اللي هي le troc شنو كنقصدوا بلو troc. ندوزو la monnaie marchandise شنو كنقصدوا بها. la monnaie métallique شنو كنقصدوا بها وشحال فيها من فورم. فيها monnaie multimétallisme monnaie bimétallisme et monnaie monométallisme. هادو دي سيستم. الموني ملتيميتاليزم شنو قصدنا بها، بيميتاليزم شنو قصدنا بها، اي مونوميتاليزم شنو قصدنا به. دزنا من لا موني ميتاليك لا موني بابيي وها علاش اعتمدنا الاولى اعتمدنا على السيرتيفيكا ريبريزونطاتيف ما سلكناش درنا لا بوسيبيليتي انك دير لا كونفرسيون لدوك ديك لا كونتيتي دور اللي انت حطيتيها tu as encaissé ou bien tu as déposé في ديك لا بنك. علاش؟ لانك تقتي فيها كانت كونفرتيبل من بعد ما بقاش مسلكانه ردينا دوك لي بيي دو بانك انكونفرتيبل يعني اللي غيبقاو يسيركوليو pour régler les différentes transactions commerciales, financières, ainsi de suite, n'importe quelle opération, هما les billets tout simplement. Donc d'abord غادي نمشيو من la deuxième question, la troisième question. بالنسبة la troisième question, il nous a demandé de distinguer les différentes formes de monnaie. شنو هما مختلف les formes ديال la monnaie يعني الطبيعة ديال la monnaie. أول حاجة عندنا la monnaie marchandise. Deuxièmement, on a la monnaie fiduciaire. Ou بالنسبة la monnaie fiduciaire, ce sont les billets plus les pièces. La monnaie scripturale. Et la monnaie internationale. Donc هادو هما les différentes formes ديال la monnaie. دونك غتذكروا شنو هي لا موني مارشانديز، شنو هي لا موني فيدوسيير اللي هي لي بيي بلس لي بيس، وهادشي غنتعرفوا عليه حتى بالنسبه لو دوزيام شابيتر كومون كالكولي لا ماس مونيتير انسي دو سويت. لا موني سكريبتورال شنو هي، شنو كنقصدوا بها، ولا موني انترناسيونال اللي هي لو دوفيز تو سامبلومون.
le devise. Li c'est une monnaie étrangère.